نخرج لك من تحت ال comptoir، نخرج لك من يا خوتي. حنا هادو les conseils رانا نديروهم في سبيل الله. كاين اللي ما راش باغي كي رانا نديرو les vidéos ولا ننصحوا الناس ولا. المهم، على كل حال، اللي عندهم la hotte في الدار، اللي عندهم la hotte وعنده وين عنده قادوس وين يخرج الهواء، تسمى ماذا به ما يديرش هادو les fuites. ها دوك نوريكم كيما هذا الموتور تاع la hotte، هذا الموتور تاع la hotte ولا ي aspirer منا، aspirer منا ويخرج منا الفوق، c'est-à-dire la hotte هاي لهنا aspirer منه ومنه يخرج. اللي عنده قادوس كي يخرج هادو les filtres ما يديرهمش. هادو les filtres يجوا هنا في الجنب، يجي واحد من وواحد من، هادو ما يديرهمش. واللي ما عندهش l'aération وين يخرج هذاك الاخر، obligé عليه يدير هذا الفلتر هذا carboné هنايا، يديره هنايا à chaque 6 mois ولا يبدله. هنا يجي هنا باش علاه شي يدير؟ كي absorber الهواء هذاك اللي فيه la graisse، غير هنا يحرقه، عاود يخرج لك هواء صافي من الفوق. ومرحبا بكم خوتنا، واللي ما راش باغينا ما عندنا ما نديرو له، الله غالب. شكرا.